لا تفقش الوالدين ديالك. الوالدين ديالك الا مشاو فقستيهم وماتوا ما عمرك تلقاهم وما تردهمش، واخا تكون عندك الدنيا كاملة ديالك ما تردهمش، فهمتي؟ ولا تهلا في الوالدين ديالك. سير دمر، سير دمر دمر، عرفتي؟ سير دمر، ضرب تامر العذاب الاليم وجيب لهم وكلهم، عرفتي؟ ربي الحبيب ما عمرو ما يضيعك في الحياة. وكلهم وكلهم، جيب لهم الفلوس وكلهم، شري لهم الماكلة اللي بغاو، شري لهم داكشي اللي تشهاو، وكسيهم ولبسهم وتهلا فيهم وضحك لهم في الوجه ديالهم وجلس معاهم وعاود لهم، فهمتي؟ ولا هادشي اللي كاين، راه الدنيا فايته، واللي دا سخط الوالدين وطبع عليه سخط الوالدين ولا دقات فيه شي شوكه ديال السخط ما عمرو ما يشوف نهار بيض. كونوا اكيد المسخوط الوالدين ما عمرو ما يطفروا، واخا عنده الفلوس ولكن ما مرتاحش، القلب ديالو ما مرتاحش، لان غيجي واحد النهار غادي يروح عند ربي، ومني غادي يروح عند ربي اش غادي يقول له؟ منين يقول لك الله تعالى انت ما درتيش الخير حتى للوالدين ديالك، حراك دير لي انا الخير تعبدني ولا ولا ولا، فهمتوا ولا؟ عملوا الصالحات وتهلاو في الوالدين ديالكم وتهلاو في سيدي ربي الحبيب بالصلاة والدين والمعقول.